عرضيه داخل المنطقه من ويا، وادي زيزو لعب كويس جدا. عرضيه مره ثانيه، وادي المحاوله، وادي التسديد. هوبا الهدف الاول لنادي النصر. يا سلام يا سلام، هو ده الكلام، هو ده الكلام، وهو ده الهدف الاول لنادي النصر عن طريق محمد العزب. العرضيه عالميه والتسديده 100 والهدف يفرح النصراويه وابناء نادي النصر. محمد العزب لاعب نادي النصر بيسجل الهدف الاول لنادي النصر، والهدف الاول ليه، اول هدف يجيبه العزب هذا الموسم بيسجله العزب في الدقيقة 24 من زمن الشوط الاول. الهدف ده هيحل اللقاء جدا، الهدف ده هيحمل اللقاء جدا جدا جدا. نادي الزمالك لا وقت للكعوب. لسه كنت بقول لحضراتكم ادي الهدف مره واثنين وثلاثه، لكن شوف التمريره السحريه، شوف الغلطه القاتله من حماده طلبه، شوف التسديده المتقنه من العزب. مصطفى فتحي بالقدم اليسرى بيعمل العرضيه حلوه داخل المنطقه. باسم ضربه الراس، لسه فيها كلام حماده طلبه. ضربه الراس تاني، باسم هوبا. يا سلام يا سلام يا سلام، هو ده الكلام يا باسم، هو ده الكلام يا باسم، وهو ده الهدف الاول، هو ده الهدف الاول لنادي الزمالك. فرحه زملكاويه كبيره جدا. تعادل، هدف التعادل تفرق كتير جدا، تفرق كتير جدا. هدف التعادل عما تكون متاخر، برضو المباراه نقطه ومن اول السطر، لكن لما تكون متاخر ادي اللعبه هو اللي عملها، هو اللي بداها. علي جبر اداها له مره ثانيه وسط حراسه مدافعي نادي النصر. في الدقيقه 34 من زمن الشوط الاول بيسجل باسم مرسي الهدف الاول لنادي الزمالك وهدف التعادل. فريق النصر في الشوط الثاني من تقدم هو الاول لوسط ملعب فريق النصر كريم عطا اللي نزل مكان محمد رفاعويه، بيحتسب ركله جزاء. الحكم اللي كان احتسب ضربتين جزاء في 6 مباريات ادارها قبل ذلك، واحده للاسماعيلي امام الداخليه كان سجلها جون الطوي، وركله جزاء لدمنهور امام انبي وكان سجلها حماده الغنام. هل يغتنم فريق الزمالك بقى الفرصه وينجح في تسجيل؟ ادي الكره ملعوبه وادي باسم والدفعه واضحه من عبد الله جمعه لا تحتاج الى تعليق، لكن من خلال هذه اللقطه ربما تتضح الامور تماما. مصطفى فتحي الانطلاق وباسم مرسي اللي كان على طول في مواجهه مع المرمى، وعبد الله جمعه يضع اليد اليمنى في ظهر باسم وسقوط وركله جزاء لمصلحه فريق الزمالك.